كانش هو اللي يحب عليه الجمهور نتاعو. اي معناتها كي العادة معناتها bon, c'est vrai que معناتها d'une année à une autre ça change. Le plus important توا كي نقول لك c'est les 3 points، خاطر نحن on était dans une situation difficile قبل الماتش نتاع Champions League. هو le plus important c'est les 3 points. خرجنا ب les 3 points حتى كان ضيعنا برشا فرص، وهذيك الكورة معناتها. ان شاء الله معناتها dans الماتش الجاي نولي نماركيو. شنو هي الاسباب نتاع تضييع الفرص؟ برشا كما قلت انت تضاعوا الفرص. هي هذيك الكورة معناتها، فما des périodes كيما هكا كي ترى معناتها في اي joueur، اي جمعية يتعداو في des périodes هكا. مو حتى كيما الجزيري يتعدى période خايبه، ان شاء الله معناتها الناس يقفوا معاه. هو joueur وانسان باهي وعنده des qualités باهيين، donc ان شاء الله معناتها الناس يقفوا معاه ان شاء الله. جمهور النادي الافريقي غاضب في الاخر على مردود الفريق. اي c'est normal معناتها كي ما c'était une grande équipe معناتها ومع جمهور معناتها برشا صعاب، و c'est normal معناتها هذيك الكوره. كي انت معناتها t'es dans cette position في championnat معناتها صعيب. توا ربحنا 3 points، خرجنا شوية من طريف اكسجين. ان شاء الله معناتها يبداو يقفوا معنا في ماتش Champions League ان شاء الله. السؤال الاخير بالنسبة للتيجاني بالعيد، هو هل قادر توا انه يلعب ماتش كامل بعد الاصابة اللي تصاب؟ ايه معناتها انا عملت blessure طويلة برشا، طولت برشا، وتوا ça y est رجعت. حتى في l'entraînement نحس روحي خير، حتى في الماتشات، donc ان شاء الله معناتها نربح وقت، وتوا l'entraîneur هو يعمل les choix نتاعو ان شاء الله.